هيا الشاطر فيكم ما يقوليش الاخر la soupe تاع واش كاين؟ شلاضه، كاين توم، كاين بصل، كاين طرف دجاج. هيا قولوا لي la soupe تاع واش؟ اهلا، واش راكم؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل هانيين ومتهانيين. اول حاجة نقولوا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عاودنا جينا ب soupe واحدة اخرى اللي هي حساء السلطه. ايوا، اللي ما devinاوش واش راح ندير، انه حساء السلطه. اول حاجة نديرها كيما شفتوني، حطيت الزيت وزبده في المرميطه، نحط عليهم طرف تاع الدجاج، نحط عليهم طرف تاع الدجاج يتقلى وراكم معايا. حطوه بسم الله. شوفوني بالزبره، حطوه يتقلى ونرجع لكم. في المرحلة هذه كي يتقلى الدجاج تاعنا، باش نديرو؟ نطلقو عليه البصل. يدبل شوية ونحطو عليه 3 سنينات الثوم هذوك نسكرفجوهم. وانتو اللي راكم معايا نديرو l'étape par étape. راني حطيت سكرفجت 3 سنات ثوم هذوك، راهم ليك هنايا. نكملو نخلطو، نخليوها un petit peu باش ما يتحرقلناش الثوم والبصل. دوك كي يولي caramélisé يتكرمل، نحط les épices باش نحط شلاضه. دوك ما نسى شوية خليه يدبل. يا كي يوصل البصل لهاد المرحلة نبدا نحط نزيد الشلاضه غير بشوية باش تدبل لي. هنا حتى دوكا مازال ما حطيتش les épices. هاد الشلاضه تاع صحاب السكر جابوها لي باش ناكلها، ما قدرتش عليها، صامطه بزاف. alors قلت لهم جيبوا لي شلاضه الاخرى وغادي حتى عندي la soupe اللي غادي تطيح شوية ونزيدو نعاودو نحطو اللي مازالت. هنا راني طيب لوبيا، راكم معايا. bon، هنايا حطيت الملح معايا، خلطتها. ما remarquيتوش بلي ما درتش البصل ما درتش زروديه والبطاطا. حابة نديرها اكثر صحية، بصح شنو ندير؟ fromage و la crème fraîche quand même، sinon ما تتكلش، ما نقدرش ناكلها هكذا، لازم نكلخلها شوية. bon، كي طاحت واش نديرو؟ نجيبو فلفل الكحل، صبروا نفتحو، نحطو شوية فلفل كحل، نكثروش، رشه برك، ونديرو شوية les épices تاع شوية توابل الدجاج. هذا ما كان، هذا واش كاين les épices. حطينا ملح الهيمالايا، هذا هو الملح الهيمالايا اللي نسربيه. شوفوا كيفاش la couleur تاعو كيما الرمل، مسح رايح في ال rose. خلصت لي ال boîte، زدت عاود شريت وعمرتها ملح الهيمالايا. انا نخلي هذه تزيد تكتك شوية ونمرقها وراكم معايا. رجعت لكم باه نمرق. شوفوا، انا الماء ما درتش بزاف، درت غير شوية، ربي كاس ونص. هايديك خليها تكتك شوية، نmixيها. ولا كان خاص لي الماء نزيد لها، ولا مش خاصني نخليها هكذاك، اللي يحبها خاطره واللي يحبها جارية. دوك نتوما الماء تزيدوا لها على حسب واش راكم حابين، لا حابينها تكون ثقيلة ولا خفيفة. انا دوك ندير نخليها هكا ونشوف مع روحي الا نزيد لها الماء ولا ما نزيدلهاش. هيا نخليكم. في المرحلة هذه دوك انا حنmixيها، نديرها ال bras mixeur، نmixيها مليح، من بعد نديرها شوية fromage و la crème liquide، نصفيها ونتلاقاو على طبق التقديم. OK، ما نقدرش نميكسي فيديو وحده ونوصل فيديو وحده ميكسي. السلام، نعاود نرجع لكم. bon، للامانة ما قدرتش نميكسيها بال mixeur، راح نحطها في ال blender. هذا هو، نحطها نديرها ونرجع لكم. اصلا ما تحتاج تتصفى، راهي مصفيه مخلصه. نعاود نحطها في المرميطه في القدرة هذيك، دير غليه وحده ونطفي. كي هزت الغليه دوكا نطفي ونفرغ ونتلاقاو على طبق التقديم. ورجعنا لكم بهذه هي la soupe تاع الشلاضه واجدة الله الله، مع زيت زيتون وشوية معدنوس. يا الله، بسم الله. شوفوا صافية خاطره بنينه mangeable، تتكل الوحدة jamais كلات الخضرة وما تحبش هاد الاخر، والله بنينه. شي خطاش انا طيبتها، لا لا، هي صراحة بنينه، جربوها وردوا لي الخبر. انا جربتها بشلاضه تاع اصحاب السكر، تحبوا تجربوها بشلاضه normale دبروا راسكم. نقول لكم نتلاقاو في فيديو واحد اخر، الى الملتقى، سلام. la soupe تاعنا على طبق التقديم، اللي يحب يزيد لها شوية تاع درت لها معدنوس، درت لها، اللي يحب يزيد لها شوية دجاج من فوق شبح، كما تحبوا. l'essentiel ها هو الطبق تاعنا حساء. سبحان الله، la soupe تاع شلاضه. كي تولي في ريجيم تستكشفي بزاف عفايس. بسم الله، نذوقوها. Mangeable، تتكل. بصح شنو لازمها؟ خاصها شوية ملح، خاصها الملح. انا كيما راني حنتغدى نكثر لها الدجاج باش تتكل، ندير لها شوية ملح ونتلاقاو في طبق اخر. سلام.